Alors, on passe à l'exemple 8. On a f de x est égal à x sur valeur absolue de x moins 2. Donc, هنا عندكم une seule condition. شرط واحد اللي غتحطو على المقام اللي هو la valeur absolue de x moins 2 différent de 0. Donc, هنا d de f x appartient à r. اش غديرو هنا تخليو هنا la valeur absolue de x وتردو هادي لهنا تولي عندكم هنا la valeur absolue de x différent ديال 2. Donc, implique x différent ديال 2 et x différent de moins 2. هاد لا غولاسيون ديال لا فالور ابسولي راه شفناها حتى هي في لا بروميير بارتي ديال هاد العام داكور ديال سيت اني. دونك لو ملي كتكون عندكم اون فالور ابسولي دو اكس ايتيغالا مثلا واحد العدد ا امبليك اكس ايغالا ا و اكس ايتيغالا موان ا. دابا عندكم ديفيرون دونك غديروا هنا اي اكس ديفيرون دو 2 اي اكس ديفيرون دو موان 2. اوكي دونك غتولي عندكم لونسومبل دو ديفينيسيون هي ار صوف R privé ou bien sauf يعني جميع الأعداد اللي هي R لونسومبل ديال لونسومبل R باستثناء موان 2 مع هنا باستثناء 2 مع موان 2. هنا راه عندكم واحد الخطأ هنا صافي خص دير هنا R موان 2 موان 2. اوكي عاوتاني بغيتو عاوتاني تعبروا عليها دون اوتر مانيير على شكل مجالات او لا سو فورم دي زانترفال تكون عندكم هنا موان لانفيني موان 2 اونيون موان 2 2 اونيون 2 بلس لانفيني يعني كاع الاعداد باستثناء 2 مع موان 2 غيكون فيهم الاعداد اللي صغر من موان 2 ويكونوا فيهم الاعداد اللي ما بين موان 2 مع 2 ويكونوا فيهم الاعداد اللي كبر من 2. دونك هذه هي دي دو اف. ليكزومبل 9 وهذا هو لو ديرني اكزومبل. On a f de x est égal à racine carrée de x au carré plus 1 moins 3 sur x au carré plus 2. Alors d de f est égal à x appartient à r. هنا تلاحظوا معايا بان عندكم هنا لا راسين كاري تحطوا الشرط على لا راسين كاري داكشي اللي كاين في الداخل ديالو وتحطوا الشرط على المقام دينوميناتور. ريزولفون ليكواسيون x au carré plus 2 égale à 0 باش نعرفوا هادي وقتاش غتخالف 0. دونك on a x au carré plus 2 هادي بلا ما تستعمل ليها لو ديسكريمين وبلا ما دير دلتا حيت هادي تري سامبل دير هنا اكس او كاري وترجع هاد بليس 2 هنا وتولي موان 2. كتلاحظوا معايا بان هنا عندكم لو كاري وهنا موان 2 ما يمكنش يكون ان نومبر بوزيتيف يتيكال ان نومبر نيجاتيف دونك اس يتيكال انسومبل فيد. دونك لو سيني دو ترينوم اكس او كاري بلس 2 اي لو ميم سيني دو ا. دونك ملي كتكون هنا ملي كيكون الدلتا نيجاتيف حيت حسب الدلتا ديالها تلقاو نيجاتيف داكشي علاش عطيتكم هنا اس لونسومبل فيد حيت حنا عالجناها غير بهاد الطريقه هادي. دونك مادام ان الدلتا ديالها نيجاتيف دونك اولا مادام ان ما عندهاش لي غاسين داكور دونك لو سيني ديالها هادي غادي يكون هو ميم السيني ديال هاد ا هادي داكور. دونك الوغ بور توت x appartient à r on a x au carré plus 2 strictement supérieur à 0 حيت هاد العدد موجب. دونك يعني ما كانش شي عدد هنا اللي كتكون فيه هادي كتساوي 0 ديما غتكون كبر قطعه من 0. دو لا ميم فاسون غندوزو دابا لهادي هاد لا كونديسيون حتى هي غنديرو ريزولفو ليكواسيون اكس او كاري بلس 1 بنفس الطريقه غادي نديرو هنايا غتلقاو بان اكس او كاري تيغال موان 1 دونك امبوسيبل داكور. حتى هنا او كاري هنا النومبر نيجاتيف حتى هي غادي يكون عندها الوغ بور توت اكس ابارتيون تاع ار اون اكس او كاري بلس 1 اي ستريكتومون سوبيريور 0 حتى هي غتكون عندها ميم راسين دو ا. دونك هادي توجور كتكون بوزيتيف ستريكتومون بوزيتيف وحتى هادي توجور كتكون ستريكتومون بوزيتيف يعني راه كتخالف 0. دونك شنو هو لونسومبل ديال ديفينيسيون في هاد الحاله هو دي دو اف ايت ايغال ار. دونك هذا هو لو ديرني اكزومبل. Donc, chers élèves, j'espère que vous avez bien profité dans cette séance. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذه الحصه. غنخلي لكم ان شاء الله واحد الواجب باش تخدموه ان شاء الله على حساب الحصه المقبله وهو l'exercice 1 de série 1. faire l'exercice 1 de série 1. donc هاد لا سيري هادي راه ممكن تيليشارجيوها في هاد لو سيت www.mat240.webnote.fr اللي كنصحكم دائما انكم تبقاو تطلعوا عليه من اجل الاطلاع على كل جديد يعني اقوم بنشره في هذا الموقع.
إذن je vous remercie pour votre attention et à bientôt.